يعني قائمة انا نظن انها قائمة متوازنة، فيها يعني مفاجاة ولا زوج، يعني باستدعاء بلومي الابن، وهذه حاجة مليحة. يعني ما بالماضي ما استدعاش ابن بلومي لانه ابوه كان لاعب دولي، استدعاه لانه عنده امكانيات. يعني لازم نحيو العقدة هذه، parce que بزاف اللي يتكلموا على ابناء اللاعبين يقول لك اه داوه parce que عنده البيستون، لكن رانا نشوفوا بلومي يقدم في مقابلات ممتازة، يعني عنده امكانيات كبيرة. عطاله الفرصة اليوم باش يزيد يثبت انه هذا الاستدعاء استدعاء مستحق. وكي نشوفوا التشكيلة، يعني اليوم نفرحوا لانه امين قويري لاول مرة يستدعى للفريق الوطني بعد تغيير الجنسية الرياضية تاعو. واليوم انا قلتها للزملاء تاعك من قبل، قلت لهم باللي اليوم بالماضي راهو في مشكل، راهو في مازق. لماذا؟ لانه عنده بزاف لاعبين ويصعب له باش يخير 23 لاعب اللي يروحوا لكاس افريقيا. عندنا اكثر من 40 لاعب مستوى ممتاز، يعني لعبوا في الفريق الوطني بدون حاجة، donc عنده مشكل. وهذا الاكتفاء الذاتي في الفريق الوطني هذه نعمه ماشي نقمه. انت je préfère نسعى اللاعبين بزاف ملاح ولا ما نسعاش اللاعبين ونبدا نحوس في البطولة الوطنية ونحوس في اوروبا هل هذا جزائري ام لا.